وشوفوا بقى العظمة، أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس. انتوا تقروا الآية دي، الإرث ده دليل على أن شيئا آل لك وكان لغيرك. مش معناها كده؟ الإرث إن شيء آل لك وكان لغيرك. نقول له هو أنت فاهم إن ربنا سبحانه وتعالى علم واسع صحيح، وعارف الكافر كام ويعرف المؤمن كام، ويقدر يعد لهم الإعداد اللي يناسب عدد المؤمن وعدد الكافر، مش كده ولا لا؟ طيب، لكن ربنا ما عملش كده. كل ما يخلق واحد يعد له مكانه في الجنة ومكانه في النار، الاثنين، عشان ما تبقاش أزمة أماكن. الاثنين نعم. يقوم لما يدخل أهل الجنة مش كده ولا لا؟ بقيت أماكنهم في النار خالية، واللي يدخل النار يبقى بقيت أماكنهم في مين؟ يقوم بقى اللي بتوع الجنة نقول له ورثوهم ولاد الكلب وخذوا الحتت بتاعتهم. يبقى إذن الذين يرثون الإيه؟ كانت معدة لهم على فرض أن يؤمنوا، علشان ما نقولش أصل ربنا بقى أضيقها عليهم وما عمل أماكن محدودة فلازم يكفروا. نقول لا، دي معمولة ودي معمولة، دي أماكن أهي ودي أماكن أهي. يبقى إذن الحق سبحانه وتعالى لما يقول أعدت بهذا الإعداد وأعدت بهذا العدد الكافي لكل مين؟ لكل الخلق على فرض أنهم يؤمنون، ولكل الخلق على فرض أنهم يكفرون. وبعد ذلك لما يجي أهل الجنة نقول لهم خدوا بقى إيه؟ أماكن أهل الإيه؟ أماكن أهل النار. يبقى دي معناها إيه؟ الإرث بقى. يبقى أنت خدت حق لك بعملك وبعدين خدت الإيه؟ الإرث. ولذلك يجب أن تفهم أن الله سبحانه وتعالى حينما يقول ولمن خاف مقام ربه جنتان، جنة حق بالإيمان والعمل، وجنة إرث بالذين إيه؟ بالذين كفروا من بعض إيه؟ بعض معانيها. يبقى لما أقول أعدت، طيب إذا كان قال ربنا أعدت وخلاص وانتهت المسألة وقد صح أن القلم قد جف وأمور يبديها ولا إيه؟ ولا يبتديها، يبقى ما دام قال كده بقى بالنسبة للكافرين وأعدت، مش لازم بقى يجيب يختمها كده بالمؤمنين. أم قال وبشر. تلك هي النكاية الأخرى، النكاية، لأن لما تيجي البشارة بعد الوعيد تبقى خطبة على الكافر الأول وتبقى حلاوة في المؤمن الثاني. ولذلك هيقول لنا فمن زحزح عن النار، يوم يجي لنا الكلام عن النار كده علشان لما نعرف اننا مش هندخلها تبقى دي ايه؟ نعمة، وان وقفنا على الأعراف حتى، وبعدين ندخله الايه؟ الجنة. هنا تلاحظ وبشر، البشارة دي عادة بخبر سار. احنا كنا في مرة تكلمنا عن الإنذار يقابل ايه؟ التبشير، لأن الإنذار إخبار بأمر مخوف، والبشارة إخبار بأمر سار. قلنا إنها كلها داخلة في مطلق الإعلام، إعلام بشيء. فقلنا إن كان إعلام مطلق نقول ده بس إعلام تعريف، وإن كان إعلام بما يسر نبقى نسميه إيه؟ بشارة. طب وإن كان إعلام بما يخيف قلنا لا، قلنا إن كانت هناك فترة لتلافي الأمر المخوف يبقى ده إنذار، وما كانتش هناك فترة يبقى ده إشعار. يبقى ده إيه؟ إشعار. لا مؤاخذة، يجي مثلا بتاع النور يجي يقول لك احنا هننذرك ان ما كنتش هتجيب مش عارف في ظرف 15 يوم هنقطع عنك التيار، ده يبقى اسمه انذار، مديني فتره فيه استطيع ان اتدارك الامر المخوف. لكن لما ما وديش يقول لك نشعركم بقى باننا قطعنا التيار، الله، يبقى ما فيش فتره علشان اعمل ايه؟ عشان اتفادى الامر المخوف.
يبقى إعلام. فبشارة إن كان خبرا سارا بخير، فإنذار من مخوف إن كانت فيه فرصة نتفاداه، وإشعار إن لم تكن هناك فرصة نتفاداه. مرة تأتي البشارة على العكس، لما تبقى تقول لي وماذا من الخبر السار في قول الله على الكفار بشرهم بعذاب أليم. هل كلمة عذاب أليم دي فيها خبر سار؟ ها؟ اهو ده اسمها البشارة التهكمية. البشارة التهكمية. ليه؟ قال لك لأن ساعة ما يسمع كلمة بشر يمكن يقولوا هيغفر لنا ولا هياخدنا، تقوم نفسهم تستشرف وتنبسط، وبعدين نقول لهم بعذاب أليم يحصل انقباض. جمع عليهم مصيبتين. المصيبة الأولى أنا ضربت مثل برضه في حلقة وقلت هب أن إنسان سجين ولا معتقل على مش عارف وبعدين عطش واديني كوب ماء، وقعدوا ما يرضوش بكوب الماء، وبعدين حنوا عليه وجابوا له ساعة ما شاف الكوباية الماء مقبلة عليه استشرف للري، وبعدين يجيبها عند شفته كده وهو يروح ضاربها مدلقها. أيهما أنكى؟ إنه ما كانش يجيبها ولا يجيبها بالصورة دي؟ لا، يا ريته ما كان جابها. ادي كلمه فبشرهم فبشروا. ولذلك قلت التنظير في ذلك وان يستغيثوا، كلمه يستغيثوا يعني يريدون من يخلصهم من عذابه. وبعدين ربنا قال يغاثوا. لما نفهم يغاثوا يعني واحد هيجي يخبر الله من من العذاب، وبعدين فهمنا يغاثوا كده. يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه. بماء كالمهل. يبقى هنا وبشر جاي على حقيقته. يبشر من بقى الذين آمنوا وعملوا الصالحات. آمنوا وعملوا الصالحات. نعم، لأن الإيمان هو الرصيد القلبي للسلوك. الإيمان هو الرصيد. أنت بتسلك السلوك الطيب ده ليه؟ لأنك مؤمن بقضية. لماذا تذاكر أيها التلميذ وتتعب نفسك في المذاكرة؟ لأنه عنده إيمان بأنه لو ذاكر وهيدخل يجاوب ينجح. يبقى كل عمل سلوكي لا بد أن يوجد له ينبوع عقدي يصدره. هل المقصود الينبوع العقدي ولا المقصود السلوك؟ نشوف. المقصود السلوك، ولذلك ربنا يقول امن كفر ما يهمش، انما انا عايز سلوك الحياه، حركه الحياه تنسجم. ولذلك اذا قامت جماعه مؤمنه وسيطرت وبتحكم الاسلام ونظام الاسلام ماشي، يبقى امن ولا امنوش ينكلهم. انا عايز نظام الحياه يمشي، نظام الحياه يمشي، ما يهمنيش يامنوا يكفروا. لكن لما كان نظام الحياة لا يقوم إلا على إيمان، كان العمل الصالح ينبوع هو الإيمان. يوجد إيمان أولا وبعدين يجي الينبوع الصالح. ولذلك تجد كل شيء والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات. الذين آمنوا وعملوا الصالحات. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل. ليه؟ لأن الحق سبحانه وتعالى قولنا اعتقادنا بأنه لا إله إلا هو ونطقنا بأنه لا إله إلا هو لن يسند عرش الله، ما يديله الصفة كمال. هو صفات الكمال موجودة. يبقى إن قلتها ده لمصلحتك أنت، لمصلحتك. ليه؟ أم قال لك لأنني أريد أن لا تتعارض حركة الحياة، وما دام حركة الحياة مستقيمة يبقى يآمن يبقى يكفر هو يكفر. ولذلك الإسلام لما جه يدخل أي بلد من البلاد مش حظه أن الناس تؤمن بس لمجرد الإيمان، لا، ده حظه أن حركة الحياة تنسجم مع قضايا الإسلام التي وراءها. فإذا كان له قوة يسيطر بقى على أن حركة الحياة تمشي وفق الإسلام، يبقى بعد ذلك يترك الناس أحرارا يؤمنون أو لا يؤمنوا، ويتركهم على ديانتهم وخلاص وانتهت المسألة. ما دامت ما دام حركة الحياة، إذا المهم أن توجد حركة الحياة على منهج على منهج الإسلام.
وبعد ذلك اللي يؤمن يؤمن، بدليل أن البلاد التي دخلها الإسلام فتحا ظل فيها أناس غير مسلمين وعاشوا بديانتهم ولا لا؟ إذا لم يكن حظ الإسلام أن يؤمن هؤلاء، وإنما حظ الإسلام أن تسيطر حركة الحياة. تسيطر حركة الحياة بمنهج مين؟ بمنهج الله. إذن فالبشارة لمن؟ للمؤمنين الذين عملوا الصالحات. ومعنى الصالحات جمع صالح، والصالحة هي الأمر المستقيم على الجادة المطلوبة، دي الصلاح. ضده إيه هناك؟ الفساد، ضده الفساد. إذن فحين يستقبل الإنسان الوجود سيجد أشياء صالحة بذاتها، فعمله الصالح أن لا يتعرض لها بالإفساد. هذه أول مرحلة. يبقى يعني ما المرحلة الثانية أن يزيدها صلاحا، فاللي ما يستطيعش يزيدها صلاح لا يعمد إلى الصالح في ذاته فإيه؟ فيفسدها. الحق يبشر الذين آمنوا وعملوا الإيه؟ الصالحات. يبشرهم بماذا؟ زي ما كما أنذر وتوعد الكافرين به بالنار التي وقودها الناس والحجارة، كذلك يبشر الذين آمنوا به بإيه؟ بجنات تجري من تحتها الأنهار. جنات قال لك ايه؟ ولا انها اصلها منازل كبيره او مثلا في فردوس، في عدن، فيه النعيم، فيه دار الخلد، فيه دار الايه السلام، في جنه الايه، في جنه المأوى، مش كده؟ في عليين. عليين دي يعني معناها اعلى ايه؟ الدرجه الاولى. وابشركم انه ليس فيها شيء مما شاء الله به الجنه للمؤمنين. اي ثمرات ما فيهاش الا رؤيه الحق. لانك انت اصلك انت مش هتاكل عن جوع، انت لا تاكل في الاخره عن جوع. قال لك انا بشرهم بايه؟ بجنات. وبعدين قلنا سابقا ان الله سبحانه وتعالى حينما يعد بامر غيبي يبقى لا مندوحة أن يستعمل له ألفاظ المشهد الموجودة، اللغة اللي موجودة عارفينها. وقلنا ما دام ربنا قال فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين. الله، النفس ما تعلمش نفس إيه اللي أخفي لهم من النعيم، ما تعرفش. وما دامت لا تعرف أيوجد لفظ لما تعرف ليؤديه؟ لا يوجد لفظ ما دام لا نعرف. اللغة إنما توضع لمعاني معروفة، ولذلك النبي راح شرح المتن ده وقال إيه؟ فيها ما لا عين رأت ولا أذن سمعت. تجدها مراحل للما صدق الوجودي. إيه ما صدق الوجودي؟ إن هي اللي أكتر. عين رأت دي يبقى أفرادها قليل، إنما اللي ودنه سمعت يبقى سمع ما رآه وما رآه سواه. يبقى أوسع ولا مش أوسع؟ يبقى نقول لي أوسع بقى. عين رأت وبعدين إيه؟ أذن، يبقى وسع. ويجي يقول لك ولا خطر على قلب بشر، لأن اللي خطر على قلب بشر ده أوسع الدوائر. أوسع الدوائر ما صدقا هو ما خطر على قلب بشر. يبقى حتى هذا مش موجود. يبقى طب ما دام لا رأته عين ولا سمعته أذن ولا خطر على قلب بشر، إذا أراد الله أن يخبرنا به بأي لفظ من الألفاظ يعبر عنه. طب ده الألفاظ اللي احنا بنتكلم بها ده لازم يا رأتها العين يا سمعتها الودن يا يخطر على قلبنا، مش كده ولا لا؟ يبقى هيجيب لها لغة منين دي؟ يبقى ما يجيب لهاش لغة. يبقى لا توجد ألفاظ لتعبر عن نعيم الآخرة، لأن فيها ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. فلا تطلب من اللغة أن تأتي بألفاظ لا وجود لها، لأن الأصل في المعاني أن توجد أولا ثم توضع لها الألفاظ، والمعاني دي مش معروفة. إذا فحين يقول الله أنا هديكوا خبر عن الجنة، يبقى ما بيديناش خبر عن الجنة، بيمثل لنا الجنة. مثل الجنة ماشي الجنة بيدينا بس ايه؟ مثل مقرب.
وبعدين ساعة ما شفنا كلمة جنة دي، كلمة جنة دي شوف المادة واحدة، الجنون خلاص، والجنة والجنة والمجن، كل المادة دي تدل على ايه؟ على الستر والتغليظ. مجنون عقله راح من ستر، مش كده ولا لا؟ جنة يعني شيء يقيني، مش كده؟ عاد مجن برضه الله، جنة برضه شيء يستر. الجنة دي يبقى فيها أشجار بقى تستر ما فيها، أو أنها تستر من فيها عن بقية الوجود لأن فيها ما يكفيه من كل الوجود. يبقى ما يعوز حاجة تانية. زي كلمة قصر لما تسمعها، كلمة إيه؟ قصر. قصر يعني إيه؟ يعني ما هو الشقة، ما هوش فيلا كمان، ولو إن الفيلا برضه سكن خاص والقصر، بس دوك إيه؟ قصر. ليه يعني؟ معنى قصر أنه قصرك بالاستغناء عما فيه عن سواه. ان عزت زرع تلاقي زرع، ان عزت ورد تلاقي ورد، ان عزت مش عارف ايه تلاقي ايه. يبقى قصرك عن ايه؟ ومنه حور مقصورات في الخيام كده. يبقى اذا كلمه قصر، كلمه جنه تدل على ان اغصانها متشابكه لدرجه انها ايه؟ تستر من يدخلها، ما حدش يشوف. او تجنك تسترك عن ان تحتاج الى ايه؟ الى غيرها. طيب وبعدين أم قال لك بده يطمئن إلى كلمة جنة دي الملحظية الأولى فيها للتكاثر الخضري، والتكاثر الخضري ده ابن الماء، فطمئن على أن إيه؟ تجري من تحتها الأنهار. وقالش تجري تحتها، لأن لما تجري تحتها يمكن جالي من بعيد وفايت عليا، أو ما أنا أقول لي طب ما يمكن اللي فوق ده يسدها عليا، ده هي بتجري من تحتها، ما تخافش، ذاتية تجري من تحتها ايه؟ الانهار. وما دام تجري من تحتها الانهار، والانهار دي علشان تدي الماده الخضريه، والماده الخضريه تعطي المنظر الايه؟ المنظر الجميل ده. وبعدين المنظر الجميل ده ما يكفيش بقى، وانا هزرعها كلها ولا لازم يبقى فيها حاجه بقى ايه؟ الثمرات بقى. لما تيجي للثمرات بقى يعني يشرحها ربنا، يدينا لها مثل بس، يقول ان الثمرات دي هتبقى متشابهه مع ثمار الدنيا. الله، طب وليه بقى؟ قال لك لان الف الانسان بالشيء يشجعه على ان يقبل عليه. في بلدي مانجا، لما اروح في بلد تانية زي الهند واشوف المانجا اكل مانجا، انما شفت فاكهه ما هيش في بلدي هتردد في اكلها، لان ماليش الف ايه؟ ويقعد بقى له طب بس دوقها، طب بس يعمل، ويقعد يحتالوا عليها لحد ما ايه؟ اذا فهي اشبهت ثمرات الدنيا حتى يكون لك انس بهذه الثمرات فتقبل عليها بلا تردد. لكن حينما تتناولها بالفعل تقوم تقول ده مش هي دي يا اخوي. يبقى العظمه بتاعتها شكله ما في الدنيا ليؤنسك بالاقبال عليها ولا يجعلك ايه؟ تخاف منها او تتردد. اوتوا به ايه؟ متشابهون. وكلما رزقوا من ثمرات رزقا قالوا هذا الذي رزقنا به من قبل. نقول له لا بس هو بس كده، بس انت كلها بس ايه؟ ولذلك حتى مأتاها او اماكنها هتبقى مختلفه. النخل طلعوه نضيد، انت عارف نضيد يعني ايه؟ انت مش كل سنه تقطع من النخل جريد علشان لا الصباط يطلع كده. طيب مطرح صباطه العام الماضي بتقطع الجريد بقى وتطلع لواحده ثانيه. لا، الصباط هيجي من اول جريد. تصور بقى الجريده دي طالعه من اصوات، ودي الجريده طالعه من اصوات، ودي طالعه من اصوات، كلها كده طوالي. مساله ايه دي؟ مش مثلا دي مقطوعه ما فيهاش الا دور واحد هو اللي يعني، والادوار بتاعت السنين اللي فاتت ايه؟ اتقطعت. لا يا سيدي، دي على طول كده، ادي الجريده وادي الجريده وادي الله، مساله يعني. وبعدين تقول كل ما تشوف تقطع ثمره قبل ما تتناولها تلتفت تلاقيها مطرحها ثمره ثانيه.
مسألة يعني الله. طب والأنهار؟ قال لك لا يجري النهر إلا في حيز مشقوق، لأن الماء أساسه الاستطراق. أساسه الاستطراق يعني إيه؟ يعني ما نقدرش ندخل نهر على البلاط ده طوالي كده، لأنه هيسيح كده ويسيح كده وخلاص وتنتهي المسألة. يبقى لازم له إيه؟ مجرى. أهي أنهار الجنة تجري بدون مجرى. تصورها بقى كده، المية ماشية كده لوحدها. سلام الله. إذن فالحق سبحانه وتعالى يعطينا أن الله حينما فوتنا بعض شهوات نفوسنا في الدنيا فقد ضمن لنا ما فوق هذه الشهوات في الآخرة. وشهوات مش داخلة في قانون الأسباب، لأنها داخلة في قانون مين؟ المسبب. كن بدون إيه؟ بدون علاج، لا منك ولا من الحق، لأنه الكن فيكون. الحق سبحانه وتعالى حينما يعرض علينا هذا اللون من الجزاء يريد أن يطمئننا على ما جربنا الالتزاز به. إحنا التزينا بالأكل، التزينا بالمساكن الحلوة. قالوا الواحد بقى لما ترتقي حياته كده بدل ما يكون ساكن في عمارة وفيها شقق ودوش مش عارف، يقول لك أنا عايز حتة لوحدي كده عشان أعمل لي حتة جنينة، ولما أمشي المساكن مترفات، وبعدين بقى يعني الاكل والثمرات ومش عارف ايه وبتاع الله. وبعدين بقى الثانيه الازواج الاخرى، والازواج الازواج دي هي المتعه المنغصه في الدنيا. المتعه المنغصه لان صحيح الازواج متعه، انما تنغيصاتها متعدده. فيه تنغيص تشترك فيه المراه مع الرجل، القذارات والدنس والفضلات اللي بتخرج منه والمش عارف ايه والدوش دي كلها. وفي حاجات خاصه بالمراه، تحيض تنفس تستحيض مش عارف ايه فطمئن، او انها تكون يعني سليطه، او تكون يعني اخلاقها مش عارف ايه او الى اخره. قال له انا هديك المتعه بتاعت الازواج ده ايه، بس مطهره، مطهره مبنى ومعنى. ولذلك في ناس تزعل لما نقول له ده مراتك هتبقى في الجنه، يمكن هو عرفان منها. نقول له لا، ده هتبقى غير خالص. ونزعنا ما في صدورهم ايه؟ ونزعنا ما في صدورهم من غل. المقاييس اللي عندك دي مش هتبقى، لانها ستكون مطهره من كل شيء كرهته فيه في الدنيا، ولم يبق فيها الا ما يمتعه. وما قالش طاهره، قال لك مطهره. وحين تكون مطهرة من طهرها؟ ربها. إذا من طهره ربه لا يدنس أبدا ولا يسأم منه. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يهبنا التوفيق في كل ما نأتي وفي كل ما ندع. والسلام عليكم.